بعد كده بنشوف ماري وهي بتحاول تهرب من المكان، بس كان في جرح في رجليها كان مخلي عندها صعوبة في الحركة بتاعتها. في الوقت ده بيشوفها جو وقرر انه يخلص عليها وضربها رصاصة تانية في رجليها وبتقع فورا على الارض. وهنا جو بيطلب من اخوه السفاح الارنب انه يقتل ماري بالمنشار، لكن هما ما خدوش بالهم ان سارة وسيلين قدروا انهم يحرروا نفسهم ويهربوا. في اللحظة دي جو بيلاحظ ان سارة وسيلين هربوا وقرر ان هو يدخل الغابة ويدور عليهم، وبدأ كمان السفاح الارنب يدور مع اخوه. وبنشوف سارة وسيلين بينجحوا ان هم يوصلوا لجاك ضابط الشرطة وحكوا ليه على كل اللي حصل معاهم، وطلب منهم جاك انهم يركبوا العربية بتاعته، وقال لهم كمان على مكان مسدس في العربية عشان لو حصل ليهم اي هجوم من السفاح واخوه. وبنشوف جو اللي كان لسه بيدور على سارة وسيلين في الغابة، لكن فجأة بيظهر جاك من وراه وهدده انه هيقتله. وبيتكلم جاك مع جو بيقول له ان هو كان شاكك فيه من البداية واتهمه ان هو السبب في اختفاء الاتنين من الشرطة، وقال له كمان ان هو مش هيقدر يهرب من العدالة. فرد عليه جو اللي ما هموش كلامه وقال له ان هو اللي هيقتله وهيخليه كمان يندم على كلامه معاه. وفجأة بيظهر السفاح الارنب وكان لسه بيدور على سارة وسيلين، وفي الاخر بيشوفهم جوه عربية جاك وراح ناحيتهم، وبيهجم السفاح الارنب على سيلين، وللاسف بتموت سيلين بسبب المضاعفات اللي حصلت ليها. واول لما سارة شافت اختها ماتت انهارت، وفجأة بتقتل نفسها بالمسدس اللي قالها عليه جاك، لانها ما كانتش عايزة السفاح يتحكم فيها ويعذبها.